ونرجع نصالح وطننا. شماغ من الرماد هداية ابن عراق، شماغ من الرماد هداية ابن عراق، ولي صاحب وفي من ربيل هالسترة، عبات من النجف ودوها لي اصحاب بدون خياط والخيطها بالبصرة. شماغ من الرمادي هداية ابن عراق، ولي صاحب وفي من ربيل هالسترة، عبات من النجف ودوها لي اصحاب بدون خياط والخيطها بالبصرة، والدشداشة هاي دزها بنت كريت، باوع على عقال وطول النظرة، صنع هذا العقال اشتركوا اثنين، الصوف من الحويجة وحاكة الشطرة. إذن كلنا العراق، إذن كلنا العراق من العرض والطول، واللي يزرع الفتنة بينا انشطرة.